مزين ونهار اليوم صحة عيدكم، مزين ونهار اليوم مبروك عيدكم. سلام لي في جيسبر تكونوا بيان، تكونوا غاية، تكونوا ملاح، وتكونوا فوتوا رمضان مليح مع لا فامي تاعكم، سورتو تكونوا فوتوه بون سونتي. بزاف سقساو عليا في الانستغرام، سقساوني قالوا لي بلي ما درتيش لي فيديو في رمضان. وي سي فري ما درتش باسكو جيتي ان بو مالاد، مرضت بليزيور فوا وجيتي فاتيغي وما قديتش نديرلكم لي فيديو. باغ كونط قلت نديرلكم او موان اون فيديو تاع لا فان تاع رمضان، تاع لي بريباراتيف تاع العيد، كالكو سوا لو سورتو الغاتو تاع العيد و لي توني تاع العيد تاع بنتي وتاوعي. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو. بديت لكم بالحلو بالغاتو باسكو غادي ندير لكم كاع لي غاتو اللي درتهم. الغاتو الاول اللي درته انا كل عام نبدا بالمقروط. هاد العام يا بتي ديفيرونس، سي الموديل داري نديره سامبل كلاسيك. هاد العام بغيت نديره تاع الورده، سي جو بونس سي لا طوندونس تاع العام. المهم انا شته من افون، ما شتهش هذا العام، مش شته ماشي في رمضان، شته افون عجبني، قلت في العيد نديره تاع الورده. اسكو انا نديره بلا فارين؟ لا، باسكو سقساوني قالوا لي اسكو ديري لا فارين والسمون. لا، ندير غير السميد وحده، والسميد ندير 3 ميزور سميد مع ميزور تاع السمن. ريسيت كلاسيك ونخليه يبات ولوندومان طيبه. علاه سقساوني كيفاش ما تطقلكش في هذه في لي كيسيون عطاهم في الانستغرام، اسكو تطقلك في المقله؟ ما تطقليش الحمد لله، ما تفتتليش. لاستيس اللي نديرها لاستيس اللي نديرها اشاك فوا باش ما يطقليش، سكو من نقعد نلم فيه نكثر له الماء اللي يشرب غايه الماء، السميد اللي يشرب بيان الماء، ومن طيبه ما يصاله والو، يقعد هو يشد روحه. اوتر شو سقساوني قالوا لي اسكو ديري بالتمر ولا باللوز؟ نو، انا درتها ايفوا باللوز عنها، مي ما عجبنيش باللوز، ماشي ما عجبنيش، لو غو تاع اللي نبغيه انا سي بالتمر، لو غو تاع السميد مع التمر هذاك هو اللي يعجبني. ابري كل واحد ولي غو تاعه، انا بوكو بلوس اللي يعجبني سي بالتمر. هذه هي لا فيديو، ان شاء الله تعجبكم. تبدا نوريكم كاع الصوالح اللي درتهم تاع لي غاطو. لو دوزيام غاطو اللي درته لي فيه سي المشوك. مشوك تاني سان لونسيان غاطو اللي بالك بريسك 20 حنا نديروه في الدار. فيه 250 غرام تاع المارغرين، فيه ان دومي ساشي تاع لا ليفور شيميك، فيه لا فاني، فيه ان فيغ تاع سو غلاس، ان دومي فيغ تاع كاوكاو مقلي. وهنا درت 2 اسيت باسكو كان عندي شويه كاوكاو وشويه لوز، بغيت نديرهم لي دو، صدق غادي من ندير لاباط نديرها في البيض الابيض ومن بعد ندخلها في سواء في الكاوكاو سواء في اللوز. زيت تاع السيترون ما كانش عندي، درت تاع زيت اورانج، ولي جون دوف 3 جون دوف وبلوس لا فارين في 3 فيغ اي دمي، بريسك اي دمي، انا ندير 3 فيغ اي دمي تاع لا فارين. بيان سور تخلطوا الاول الصوالح الليكيد كيما الدهان مع البيض مع السو غلاس اي تو. لا فارين هي تخليها لا ديرنيير، هي لا ديرنيير لا فارين. هيا لا بات بيان سور تجي طريه لا بات، طيبيه وبعد تعسليه، نعسله ومن بعد هذا ما كان. بعد بغيت تزوقيه باللوز ولا تزوقيه لي فروي كونفي كيما تبغي. انا درت بالسيريز، كل واحد يدير شاباغي. وبيان سور تاني لا بات ما تجيش قاصحه، اللي تجي طريه، سينو ما يشرب لك العسل، ما يشرب لكش العسل. الا تكون طريه باش يشرب لك بيان العسل. هذا هو مشوك. كاين اللي يديره باللوز، كاين ما يديرش كاوكاو يدير اللوز. لو تروازيام غاتو اللي درته سي صابلي. صابلي درت كيلو قسمته اون دو، فيه كاس تاع مايزينا، كاس تاع سو غلاس، ان دومي فيغ تاع لويل، 3 زو، وحدين 2 جون دوف وحده اونتيي، لا فارين 1 كيلو. هذا لا فاني درت هذا ليكيد، ليفور شيميك وحده، 250 غرام تاع المارغرين. سيتي بريفي ندير بهذا الموديل، بعد ما درته ما عجبنيش، جاني كبير بزاف وبالي باسل، ما جاش شباب في الحطه. بدلت لي موديل لو كور، قعدت توجور في لو كور، بصح الاخر ما درتش هذاك الموديل جديد، درت موديل تاع بكري سامبل. هيا لاباط وقسمتها اون دو. دروك غادي نوريكم الكاطو اللي حنا نديرو كل عام وسي ساكري عندنا في الدار، سي فريمون ساكري، سي الكعك تاع مغنيه، وكل يعيط لك كعك تاع وجده، كل واحد كيعيط له. الكعك هذا يجي بيان ايبيسي وما يجيش حلو مليح بزاف. اللي ما كلاش ديجا، اللي ما جامي ذاقه، سي بريسك ميم غو تاع البان ديبيس.
ديري فيه جوج حبات بيض، ان فيغ تاع سكر، ان فيغ تاع زيت، ديري فيه ان فيغ ميلونج بين الماء الزهر والماء، وتزيدي معاه خميره تاع عجين مغرف كبيره ما تكون جديده تكون مليحه، وديري معاه تاني لي زيبيس ديري حبه حلاوه. انا درت 50 دينار، شيت 50 دينار 50 دينار 50 دينار سامي حمرتهم وطحنتهم اون بودر. ديري حبه حلاوه، ديري زريعه البسباس، وديري الشنان، وديري الجنجلان، قاع طحنيهم وتخلطيهم في الليكيد كما راكم تشوفوا. ومن بعد عادك تزيدي لا فارين مع ليفير شيميك دو ساشي. في لا فارين هذه تاع ميزور تاع 1 كيلو، من تزيدي تادير مي دوبلي لا كونتيتي بيان سور دوبلي هادو تاني. انا لا ليفير شيميك نخدم توجور برابحه، تعجبني تستقلي سندير رابحه هي بور موا هي سيت شعمل المارك من رابحه هي اللي تستقلي بيان في لي غاتو. الوغ تزيدي معاهم لا فارين كيما قلت لكم، ولا فارين ما كتش مغربله غرب ليها، مي جينيرالمون كيما هادو تاع باكي يجو بيان يجو مغربلين، مي اون كاي باش نقول لكم. وتخليه يخمر بيان. انا نخلي نغطيه دوك نوريكم ديره ونغطيه ونخليه يخمر. ندير كيما دوك درته الصباح. هذه هي لاباط لي فيه، شوفوا كي تجي طريه، وميم هو من يطيب يجي طري بزاف، ما يجيش قاصح كيما الكعك تاع التلمسان، هو يجي طري بزاف. هذا ما زهر باش من ندير الكعك باش من ندير حبه تاع الكعك باش نشد فيها صديق. هاو درته غادي نبدا نخدمه دوك نوريلكم. نقطعها هذه نقطعها هكا دي مورسو، ونبدا ندير الحبه تاع الكعك. ومن بعد من نديرهم نخليهم يخمروا. انا درته مع العشيه ماشي عشيه، مول ابخي صلاه الظهر هكا. المهم مع الوحده هكا درته وخليته يخمر، وجوسمو الفطور بفطرنا دخلته يطيب في الفور. افون بكري وقت اللي كان رمضان يجي في ليفير كانوا يخلوه كاع لا جورني باسكو كان البرد، مي دروك صافا ماش برد بزاف. الوغ خليته هذه مازال ما يخمر. هذا وجدته صاي دير لي 1 كيلو، دير لي هكا ان بلا دمي. نخليه يخمر، ومن بعد من بغيت ندخله يطيب في الفور بيان سور يكون حامي، ندير له البيض من فوقه، البيض الاصفر جون دوف، ونديره يطيب. يجي بنين بزاف، ريحته تغوي باسكو لي زيبيس تلقوا في الريحه تاعهم، ويجي طري وفريمون اللي ما داره جامي داره جو لو كونساي ديره. كملت لكم لي في مع الكاطو، وريت لكم كاع الكاطو شا درت بوغ العيد. دوك نوريكم لي توني تاع العيد تاع بنتي. شوف حطت لي البلوش تاعها. ماما خليني نوري لهم لا غوب تاع العيد، انا باغيه تو بغيت نلبسها دروك. لا بروميير توني شتلها هاد لا غوب شيتها من عند ماغازان جاي في السينيا، سونتر كوميرسيال ولا لو مول تاع السينيا. المغازان نقول لكم كيسموه، سموه جون بورجي. نورمالمون لما مانيش غلطه سي جون بورجي، جاي في الريد شوسي. يبيع لي غوب شابين، وانا عجبتني هاد لا غوب. جايه سامبل، انا هذا الجوغ هو اللي يعجبني تاع لي غوب البنتي. يجيو سامبل وجو شابين. شيت لهم معاهم دي شوسور، هادو شيتهم عند ماغازان في لي زاركات يبيع غير لي شوسور هادو تاع الترك ولا مش با تاع لاشين. المهم مي سي سامبل وشابين. بغيت لها حاجه ماشي تخو وتجيها مع لا غوب، وشيت لها باسكو كي تشوفوا لا غوب جايه ديكولتي، شيت لها معاه بوليرو. علاه باسكو الحال مازال شويه ما كاش سخانه حتى اللي نلبسها وحدها لا غوب. شيت لها بوليرو مع ماغازان جاي سامبل، ان بلون سامبل ماشي غليظ وماشي تاني تاع كتان، مي تاع حراره خفيفه، جاي سامبل. عجبني جاها غايه على غوب سيته لها. لو ماغازان اللي شيت عليه سي ماكس مارك. هذا ماغازان في وهران، وكاين ثاني جو بونس في الجي يبيع سيدير les vêtements pour les enfants pour les femmes تاني. لو بري تاعه هذا بولو ماشي تاع غالي، شتاه 1000 دينار. كاين 3 ماغازان تاع مارك في وهران، كاين واحد في مرشد وواحد في كومبيطال اللي شيت عليه، وواحد سونتر فيل. هذه بور لا بروميير توني. نوريكم غير لو ساك شيت لها. لو ساك تاع العيد شيته من عند ماغازان تريزور، نوريه لكم. هذا هو اللي فيه لو ساك اللي غادي تلبسه مع لا غوب ومع لي شوسور.
ما لقيتلهاش. انا بغيت لها واحد فريمون سامبل، ما لقيتلهاش. قلت لها غير هذا. قلت معليش ما جي با ايمي هادو لي فلور، مي قلت معليش بلوز او موان جاي شباب. ولي زاكسسوار بور لي شوفو ما غاديش ما شريتلهاش باسكو في هاد لا توني، باسكو لا روب باعوها لي. سيدير لا روب ما فيها كاين دي روب بيهم بالصاك وكاين دي روب بيهم بلي زاكسسوار شوفو. الوغ هاد لا روب كان فيها سيرتيت تكوريها لكم. الوغ ما غاديش نديرها غير سيرتيت مع هاد لا توني. نوريكم سيرتيت. هذه هي لي في سيرتيت. كما تشوفوا لي بيرل هادو اللي راهم في السيرتيت جايين في لاغوب. هادي هما جاي سامبل السيرتيت مي جاي شابه سيتالها جاي شابه. عجبتني باسكو ما بغيت لهاش تاني في شعرها باسكو تكتري الشعر تكتري الساك تكتري لاغوب بغيت تبان صافي تخو تبان عرس ماشي عيد. انا بغيت حاجه ان بو دو تو باش تبان حاجه شابه. اللي بان لي صافي تخو ولا تخو شارجي سي لو ساك مي قلت معليش. Pour la deuxième tenue les filles, شريت لها هاد لي بول من عند كيابي. شريتها صافي لونطون مشريتهاش هاد الايامات بالك واحد 3 موا ولا ملي شريته وخليته لها. قلت ندير لها دوزيام جور تاع العيد. عجبني باسكو فهاد لي موتيف هكا جاي روز جاي روز فريمون كلير بال رايح البال. ولا جيت لها 4 شريت لها معاها هاد الباسكيت باش لقيت باسكيت على حساب هاد لا كولور فريمون جي غاليري ما لقيتش هكا باسكيت على باز. بغيت لها باسكيت ما يكونش فيها لي كولور تكون بيضاء باش تلبسها مع دوطخ توني. من بعد هذه مشتها قلت نديها لها. شريتها مع المغازان اللي ستار اكاديمي نورمالمون سمو ستار اكاديمي جاي في بولفار امير عبد القادر. نورمالمون عنده من 22 ولا 21 حتى 33 ولا 32. المهم عنده بليزيور شوا بارابور لي زوطخ مغازان تاع لي شوسور. تاني شريت لها هذا الشورت تاع الجين باش تلبسه مع لا توني. وشريت لها هذا لي زاكسيسوار هادو بور شوفو باش يجوا مع لو بول ومع الباسكيت. هادو هما هذه لا دوزيام توني. ندوك نوريكم لا تروازيام توني. Pour la troisième tenue هي انا يقول عيد لها دو توني مي هذه ستا تروازيام باسكو ما شريتهاش. شاتها لها عمتها ما بيل سور. شات لها هاد الكومبينيزون جاتها بيان تري بيان عجبتني. مي ماش لبسها لها وحدها باسكو البرد. غادي نزيد معاها ان جيلي ولا فيست هكا تاع الجين ولا نلبسها لها مع الباسكيت. ولي زاكسيسوار كاين هادو تاني شاتهم لها جو بونس سوا عمتها سوا عمها ما باليش شكون يشاوموا لها هما عجبوني. هنايا فيها بوندو ما فيها دو هاي لا دو زيلاستيك. وهنايا تاني هادو دو مي ماشي نديرها اونصومبل صافي تخو ندير لها سوا هادي وحدها سوا هاد وحدهم. المهم هادي سو تروازيام توني غادي نلبسها لها مي انا جينيرالمون نعيدها بوغ 2 جور. هادي قلت بيسكو شاو لها وعجبتني قلت نعيدها نزيد لها بوغ 3 جور. هادو هما لي توني تاع بنتي تاع العيد. دوك نوريكم لي لا توني تاعي تاع العيد انا سيتير جلابه ولا لا روب ولا لي شوسور. بوغ جلابه لي في هذه هي جلابه اللي غادي نعيد بها ان شاء الله. جايه سامبل وفيها غير هنا الخدمه. تيشو تاعها سي تيشو جوهره اللي راه طوندونس وعجبتني. جايه خفيفه تاع صيف وجايه شابه وجايه كيما نقولوا حنايا هميه. وشيتها مع المغازان باب مراكش اللي جاي في بلاص اوش. عندهم دو انا شتا بلاص اوش يجيبوا جلاب شابين وعندهم فيسبوك اونكا بغيت تدخلوا فيسبوك تاعهم عندهم فيسبوك. شيت مع هذه الجلابه شيت معاها ان صابو دوك نوريه لكم وان ساك بلون دوك نوريه لكم. هي ما جاش بيضاء ملي جو بريفيري ما نديرش باش ندير ان بلون ودوك نوري لكم لو صابو اي لو ساك. في هذا هو الصابو اللي غادي نعيد به. شريته معنا ماغازان في سنتر فيل اللي يبيعوا لي شوسور كيما رانيا تشوز هادو لي جوط على ماغازان يبيعوا كو لي شوسور. شريته لي بري تاعه والله ماني عاقله مي جو بونس با كي ديباس لي 4000 دينار مانيش عاقله اكزاكتومون
ماني ما جو بونس با لا بلوس كو 4000 دينار. هادو بور لي شوسور. و لو ساك تاني شريته من سونتر فيل عند ماغازان تاني سونتر فيل بيان سور شي جيفانشي ايميتاسيون. شريته تاني ساك بلون حاجه خفيفه هكا تاع خرجه خفيفه. هادو بور لي شوسور وي لو ساك. تكوري لكم زدت معاها الشال قلت هكا ندير على سور لو كو ولا ثاني هكا تقيسي على ميم سي با اوبليجي تكوني دير لو فوال ميم دي جبو تقيسي ليه هكا باش يجي بيان هكا حاجه كلاس. ونوريكم دروك نكملكم سدير الصوالح تاع الجلابه باش نوريكم سدير لا روب انتيريور سدير شريت جوغ بدعيه كافتون تكوريها لكم تاني. بور لو سدير لو فولار شريت هذا من عند ماغازان جاي فيه مشيت مرشي ميشلي اون فاس مرشي ميشلي. المغازان مانيش عاقل عليه كيسموه مي شوي كليونط عنده دوبي دي زاني شي مي جامي سقسيت ولا حوست لو نون تاع المغازان. مي يبيع لي زاكسيسوار توت كي اكسسوار شوفو لي فولار مهم يبيع ميم لي بلاكيور اي تو لي بارور شابين تاع بلاكيور يبيعهم مهم ويبيع دي بون بري. شريته كيما كنتو تشوفوا دونتيل وجاي في البيج وجاني بيان مع الجلابه. هنايا يعجبني هاد لو جوغ تاع لي فولا هكا بالدونتيل ديجا عندي واحد في النوار وتنزيد هذا في البيج باش يجيني مع الجلابه. هذه بور الفولار دوك نوري لكم لا روب كافتون هذيك اللي غادي نعيط بها ان شاء الله. هذا هو سي هاد لا روب تاع العيد لي في سي جوغ اون روب كافتون ولا بدعيه كافتون. الخدمه تاعها سامبل جاي شابه. انا بغيت حاجه خفيفه ما بغيتش حاجه دخو. هنا الخدمه سي دو مو فونسي ولو تيسو جاي فيو روز. والخدمه كيما كتشوفوا الحزامه ماشي حاجه معمره سامبل وهنا تاني ماشي معمره بزاف سي سامبل. واللي عجبني بزاف سي لي مونش هنايا جايين محلولين مي لبستها جاتني بيان. ولو تيسو بارد شريتها معنا ماغازان في الحاسي اللي شريت ليها لاني باسي للعيد عاود شريت ليها هاد الخطره باسكو عجبني كتحط تاع فيسبوك عندها فيسبوك سي بوتيك وفاء اورون جاي في الحاسي تحط تونو شابين تراديسيونيل كلك سوا البدعيات ولا لي كافتون الجلابات اي تو مي تحط افيك دي بون بري. هذه هي نكمل لا فيديو تاعنا لي في ان شاء الله تكون عجبتكم وقولوا لي عجبكم وقولوا لي نتوما شادرتو تاني شريتو ما شريتوش. الوغ تهلاو في رواحكم صحه عيدكم و